اذا حدا واجه له شيء مشكلة بيرجع بيشوف ال recording كله على ال application. Okay، طيب x equal fraction 2 plus 2 over 3 and in the denominator 2 minus 2 over 3. Okay, so x equal fraction كبير هيك 2 plus 2 over 3 تحت 2 minus 2 over 3. Okay، طيب هلا here what should we do لحتى نعملها as one fraction؟ أول شيء هيدا numerator I need to make it as one fraction، يعني بدي أعمل لهم add، وال denominator نفس الشيء I need to do it as one fraction، كمان بدي أعمل لهم add. Okay، طيب how could I add 2 plus 2 over 3؟ أول شيء خلينا نبلش باللي فوق. كيف بعمل لها add لهيدي 2 plus 2 over 3؟ يلا مين بده يبلش؟ أستاذ أنا. يلا يا عم اتحاد، تفضل. بنحط 2 over 1. حط 2 2 over 1 وبعدين وبنعمل ال 1 times 3. Okay، same denominator، يعني هون بنعمل times 3 وال 4 times 3 times 3. Okay، 6 over 6 over 1. Exactly، 6 over 3 6 over plus 3 2 over 3 plus 2 over 3. وتحت نفس الشيء، نحط over 1، نعمل هون times 3 وهون times 3. Okay، يلا شو بتصير x equal؟ برجع بنكتبها مرة ثانية، بتصير 6 over 3 plus plus 2 over 3 3 over 6 over 3 over 3 minus 2 over 2 3 over 3 equal 8. Yeah, thank you علي، thank you. خليني واحد تاني يكمل. Okay. مايا يلا continue. بالدور، ها الكل راح يجاوب، ما حدا يخاف. Yes أستاذ. يلا 6 over 3، علي قال انه بنعمل times 3 times 3 فوق وتحت و we work. Okay، يعني حتى نعمل same denominator. طيب 6 over 3 plus 2 over 3 شو بتصير فوق؟ بتصير مثل ما حكينا بنعمل fraction طويل هيك وبنعمل fraction هون صغير. نحط fraction فوق. ايه 8. Okay، بتصير نعمل فوق 8 over 9. 9 مايا بلش أو 7. شو 7؟ طولي بالك، بكره بالامتحان بتغلطي فيها. Over 3. No, over 3. هيدي very silly mistake، احتمال انه تروح لك علامات كثير بالامتحانات مثل ما صار last time. يلا 6 minus 2 over 6 over 3 minus 2 over 3 شو بتصير؟ 4 over 3. نحن ال denominator ما بنعمل لهم شيء، بس بنعمل لهم copy، بس يكونوا same denominator بنعمل لهم copy عادي. Okay طيب، فاذا x equal 8 over 3 over 4 over 3. Okay طيب now what? Now بتصير x equal, yes continue, 8 over 3. 8 over 3 divide، احنا خلص بدنا نشيله لهذا ال fraction. ايه times 3 over 4 times 3 over 4 times 4 over 3 3 over 4 كمان. 3 over 4. Okay, thank you سابين. كيفك يا سابين؟ مش الحال؟ سابين هل تسمعني؟ سابين؟ سابين مش سامعتنا شكلها. طيب كريم، يلا كمل يا كريم please. 8 over 3 times 3 over 4 ولا لا؟ 8 times 3 24، 3 times 4 12. Okay 24 over 12 شو بتصير؟ Divide by 12 equal 2. 2. Very good. So the final answer is 2. So شايفين هيدا كله ال x، شايفينه ما اكبره فوق صار كله 2، بس عملنا له simplify بهيدي الطريقة. ماشي الحال؟ تمام. يلا خلينا let's do number أو part 2 y هلا. Okay وخليني اعمل هيدا ال line. يلا بنروح على y. y equal 7 minus half over 7 plus 3 over 4. يلا يا سارة، سارة عيسى. يلا سارة عيسى please. طيب سيلين نجدة، هلا عشان نسأل سارة. سيلين. ايه أستاذ. كيفك يا سيلين؟ مش الحال؟ يلا الحمد لله. What should I do? 7 minus half over 7 plus 3 over 4. يلا بسرعة شوي. 7 over 1 over 1 وهيدي 7 over 1. نعمل ايه نعمل لهم in the first case بنعملها times 2 لل numerator و denominator. Times 2 times 2 فوق وتحت، وهون وهون times 4 times 4 times 4 فوق وتحت. يلا شو بتصير؟ بتصير y equal y equal 14 over 2 minus minus 1 over 2 وتحت وتحت 28 over 4 plus minus plus 3 over 4. هي plus من الأساس. Okay. هون plus هون minus هون plus. يلا شو بتصير؟ y equal 13 over 2 تحت 31 over 4. Okay, thank you. أمجد، أمجد كيفك يا أمجد؟ مش عم بيحكي أمجد مبين هيك. سلام أستاذ. كيفك مش الحال؟ الحمد لله. يلا could you continue from here please? 1.3 over 2 times 2 من تحت. لا لا نحن هيدا ال long fraction شايفه، هيدا بده يصير هلا هيك 13 over 2 times something else، مش هيك؟ شو بدك يا أمجد؟ بس يكونوا اثنين fractions هيك فوق بعض، بنحط 13 over 2 اللي فوق، نعمل times ال reciprocal اللي تحت. شو ال reciprocal ل 31 over 4؟ درس الدرس منيح يا أمجد، ها؟ 4 over 31 مالنا؟ بنبدلهم يعني من فوق لتحت. طيب ارجع احضر الفيديوهات اللي الماضية. Okay؟ انت كاتب كل شيء على ال copybook؟ اذا كاتب كل شيء على ال copybook ادرس من ال copybook. كاتب على ال copybook انا. ايه كاتب، بدك تكتب وتفهم، مش بس تكتب هيك حيلا بس نسخ. انا كتبته عشان بعدين اقراه. Very good. اكتب وارجع ارجع ادرس الدرس مرة ثانية لانه هيدي حكينا كثير يا امجد. Okay كثير. يلا y equal okay 13 over 2 times 4 over 31. يلا مين بده يعمل لنا اياها هيدي؟ شو بتصير؟ What over what؟ عباس، يلا يا عباس بسرعة شوي. Yes 13. يلا اعمل لي هيدي 13 over 2 times 4 over 31، شو بتصير كلها؟ It equals to 52 over 62. We can simplify. We cancel. شو بتصير؟ 26 over 31. 31. 26 over 31. Can you simplify it more? Don't think so. ما فينا، صح؟ أستاذ بشو عملنا لها simplify؟ 31 هي prime by 2، باينة 52 62 by 2. Okay, we simplified by 2, we get 26 over 31. مثل ما حكيت last time، من قبل كنا نعمل هيك، نعمل مثلا cross ل 4 ول 2 by 2 it's 1 by 2 it's 2، ونعمل شوف هيدا وهيدا ما بينقسموا خلاص ونعمل له multiply بيطلع دغري 26 على 31. فينا نعمل هيك it's okay عادي. Okay بس انا عم بعمل هاي الطريقه بس لانه دائما نتذكر ال rule انه نعمل multiply the numerator to denominator. Okay فإذا صارت 26 على 31 and it's done. أستاذ في أعمل أنا؟ إيه أكيد، يلا تفضل. Z equals عادي نكتبها مثل ما هي أول شي، ما هيك؟ إيه. ولا ما ضروري ننقلها؟ هلا انتوا على ال copy بكون بلا بدكم تكتبوها. يلا. Okay. انتوا على ال copy شو بتعملوا؟ 1 times بتكتبوا 4. ال question وبترجعوا بتحطوا ال answer لانه okay. يلا. So we 1 multiply times by 4 times here 5 times 4 4 وهون times 4 وتحت times 4 تحت by 5 5 by 5. 5. يلا. Okay، 4. حط fraction طويل. 4 4 over over 20. Yes. Minus 1 over 4 و 5 over 20 minus هون نسينا، لحظة شوي، هون بدنا نعمل multiply. Minus 1 over 5. Okay، انت قصدك times 5 here. ايه okay. Yeah. هون times 5 وهون times 5 وهون times 5 times 5 وهون times 4 times 4، هيك؟ Okay. فإذا هيدي بس مبين عندي عم تكتب، ما بعرف ليه مقطشة. Okay. هلا بتجي. يعني شو بتصير؟ 5 over 20. يعني انتوا عندكم يا سابين الانترنت شوي ضعيف يمكن، ما بعرف. think so. صح؟ 4 over 20 minus 5 over 20 وتحت 5 over 20 minus 4 over 20. هيك صارت عندك؟ بينت عندك ولا بعد؟ طيب. So let me complete it. صارت 4 over 20 minus 5 over 20 وتحت عندي 5 على 20 minus 4 على 20. مين بدي يكملها؟ ليا؟ سابين ما بعرف. Sorry أستاذ ظهرون. ايه وعندك النت انت بطيء شوي. طيب يلا كمليها وهلا بعد شوي بسأل ليا. ايه تفضل يلا. 4 minus 5 هون 1 20 minus 1 يعني minus 1 على 20 وتحت 5 على 20 minus 4 على 20. واحد 1 تحت 1 على 20 عادي. 1 على 20. يلا هلا بنصير نعمل simplify بال rules اللي اخذناها. شو بتصير؟ minus 1 over 20. بس ما مبين عندي عم تكتب. لأنه النت عندك بطيء فبتطول لتوصل عندك الصورة، عشان هيك. Okay، طول لعندك لتوصل، حتى الصوت يمكن يطول ليوصل شوي. طيب anyway انت هلا خلص عرفتيها يعني مش الحال. ليا؟ ليا بستاني يلا. minus 1 over 20. طيب أحمد سلهب شو رأيك تجاوب اليوم؟ يا أحمد هلا جيت مبين ليه؟ أستاذ لا صار من أول ال live. انترنت؟ Yeah. So complete it from here please. Yeah. Minus 1 over 20. ايه times times 1 over 20. أحمد صباح الخير. ليش 1 over 20؟ اللي تحت شو بصير؟ ما هيك بدنا نغلط فيها يا أحمد. 20 over 1. 20 over 1 minus 1 over 20 times ال reciprocal اللي تحت يعني زي 20 over 1. شو بتصير هاي؟ Minus 1 times 20 minus 20 و 20 times 1 20. فشو بصير ال answer آخر شيء؟ 20 على 20 1 يعني minus 1. This is the final answer. شايفين قد ايه هي كبيرة كانت؟ صارت minus 1 آخر شيء. Okay؟ طيب يلا I'll give you some time to write them حتى نبلش بسؤال جديد. أستاذ مهدي، أنا كنت عم حل at the same time معك أنت، ويعني خلصتهم. okay very good. في غيرك بعده عم يكتب، يلا ننطر شوي. يا أستاذ وأنا خلصت. طيب في غيركم عم يكتب. okay الكل كتب؟ في حدا بعده عم يكتب هون؟ لا أستاذ أنا بس 1 minute. يلا okay okay، راح أعطيكم شوية وقت، 1 minute to write everything. بهذا الوقت اللي عنده سؤال يسأل. okay؟ يعني نحن بس لحتى تكونوا عارفين next week راح نكمل exercise بهيدا ال lesson. عندنا 3 periods، راح احط لكم worksheet على ال application ان شاء الله، بتحلوها وبنحلها مع بعض next week، وبجينا quiz. okay؟ okay. ايه يعني الفيديو راح يكون، ال video lecture راح يكون نفس الفيديو تبع الاسبوع الماضي. okay، لانه نحن كل اسبوعين نعطي درس. الاسبوع الجاي عندنا 3 periods رح نعمل فيهم worksheet و more exercises about this lesson لانه بده exercises. okay، والاسبوع اللي بعده نبلش new lesson ان شاء الله. Yeah, I think we can start a new question. هذا ال question tricky شوي، يعني فيه شوية tricks. بدنا نحاول نحل هذا ال tricks. هو true or false، بس أكيد ما فينا نقول دغري true or false، بدنا نشوف إذا بدنا نعمل show your work يعني. So number 7, let's start by part 1. The reciprocal of 4 is 0.25. True or false? طيب حتى نعرف إذا true or false زي ما حكينا، what should we do؟ بدنا نجيب ال reciprocal لل 4 ونشوف إذا هي صح مثل ما عم يحكي أو لا. طيب شو هو ال reciprocal of 4؟ طيب نحن بنعرف the reciprocal of 4 equal what؟ مين بيقول لي شو هو reciprocal لل 4 as fraction؟ 1 over 4. 1 over 4. طيب بما انه 1، بما انه 1 over 4، 1 over 4 شو بتصير؟ 0.25، مظبوط عم يحكي؟ Yes. okay، ال 1 over 4 نحن كلياتنا بنعرف انه ال 1 over 4 هي ربع، يعني 0.25. okay، يعني true. اذا بدي اكتب true بالازرق خليها تبين. okay، يعني true. اذا هيدا ال question true. يلا 2. واحتمال هيك يجينا اسئله بالامتحان. ها، the reciprocal of 1 over 8 is minus 1 over 8. True or false؟ شو يا آدم؟ ليش تأخرت يا آدم؟ False أستاذ. False. ليش تأخرت لفلت على الفصل؟ ها أستاذ، كنتش عارف إن عندنا لايفات، فكرت بس عنا كوزات اليوم. شو عم تحكي؟ والله يمكن أو بالدرس للكوزات وهيك يعني قصدك؟ لا يا آدم لا، على طول تشوف ال application والهيدي. إذا هيدي false. okay؟ طيب شو الصح؟ هات لنصلحها يلا. False. ليه؟ Reciprocal. عشان reciprocal مش opposite. هي 8 over 1 مش Exactly. The reciprocal of 1 over 8 equal 8 over 1 and not minus 1 over 8. Very good. Yeah, 3. هلا the reciprocal of minus 3 over 7 is 7 over 3. شو؟ Minus 7 over 3. Minus 7 over 3، يعني هذا الشيء غلط. Okay, so let me write it. إذا هي false. Okay, the reciprocal of شيء علي حسن، بس ما الصف الثاني عم يشوش علينا مبين. The reciprocal of minus 3 over 7 equal minus 7 over 3 أو is. طب is أحسن. Okay, minus 7 over 3. يلا very good. Number 4. يلا مين بعد ما سمعنا صوته اليوم؟ هات لنشوف. ما بعرف أنا ناسي مين سمعته مين ما سمعت صوته. روا حاجو. Yes يا روا. يلا يا روا. To divide by 1 over 5. روا معانا عم تسمعينا؟ طيب. To divide by 1 over 5 is to multiply by 5. شو رأيكم؟ صح هيك؟ أستاذ أنا هيديك ال week صار معي مثل ما صار مع آدم اليوم، كنت مفكرة بس امتحانات قام طلع عنا live session. أستاذ يلا بما إنك فاتحة المايك تفضلي جاوبينا السؤال. Number 4, to divide by 1 over 5 is to multiply by 5. True or false? أستاذ كيف يعني؟ Sorry بدي أعمل mute كنت ل علي. يعني أستاذ كيف يعني؟ يعني مثلا نحن إذا عندنا number، okay، عم نعمل له divide by 1 over 5، هو نفسه number times 5؟ ايه. Yes، يعني true. Yes. True. يعني هيدي مثلا عم بيحكي انه هو معطاني number divided by 5، عم بيقول لي انه لحتى نقسم على 1 over 5 هي نفسها multiply by 5. يعني مثلا 7 divided by 1 over 5 هي نفسها 7 times 5، صح؟ ليه؟ لأنه 5 ايه it's true. 1 يعني true. Okay؟ إذا بدنا نعمل 10 divided by 1 over 5 هي نفسها 10 times 5 over 1 يعني times 5 يعني كمان true. Okay, so it is true. Number 5, to divide by 0.5 is to multiply by 2. نفس الشيء true or false. هاتنا نشوف. مثلا إذا أنا عندي number divided by what? By 0.5. ها؟ Number true يا أستاذ. إيه number divided by 0.5، هذه 0.5 مش هي نفسها half؟ Yes. بلا. يعني هو شو عم بيقول؟ يعني to divide by half، يعني فينا نحط بدل هيك half. So to divide by half is to multiply by 2. إذا true. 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 لأنه ال reciprocal لل 1 over 2 هو 2. إذا true. Okay. هودي وين بنستعملهم؟ هودي بنستعملهم يعني بال mental math. Okay، يعني جيت أنا قلت لك 10 divided by half، شو بصير ال answer؟ مثلا إذا أنا قلت لكم هلا 10 divided by half، شو بصير ال answer؟ دغري أنت لازم تقول لي 20. 5. ها شفت غلط، 20 not 5. 10 divided by half يعني 10 times 2. كيف؟ يعني 20. عرفت علي يا كريم؟ Yes. 7 divided by half 14. 6 divided by half 6 divided by half 12. Okay هيك يعني. طيب يلا number 6. هودي examples مش ضروري تكتبوها. Okay يلا let's continue by number 6. A over B divided by B over A equal 1. حاطط هون condition انه اكيد ال A مش لازم تكون 0 وال B مش لازم تكون 0. طب مين بذكرنا ليش هو على طول بحط لنا هيك؟ شو السبب؟ مين بيقول؟ عشان ال zero بتطلع ما في عشان ال zero بتطلع ما في error اذا حطينا zero بال denominator. Exactly، لانه هيدي ال B هيدي ال B مش لازم تكون zero وهيدي ال A مش لازم تكون zero. فاذا حدا شاف هيدا الشكل، هيدا condition بس، يعني انا حاطه على جنب انه this is the expression، okay، with انه A not zero وال B not zero، different from zero معناتها، okay. طيب، A over B divided by B over A equal 1، true. طب هات لنشوف A over B divided by B over 1، B over A، شو بتصير؟ A over B، check. Times times A over B. يعني الأول الوهلة الأولى بفكر الواحد إنه صح، إنه A over B divided by B over A equal 1. طب شو بتصير هاي؟ A times A، A square. 2A. عليه زعليش منك يعني. B times B، B B square. square. طب هل هي equal 1؟ طب هو عم بقول equal 1. أستاذ، كيف شو طلعوا؟ بس عملنا لهم بس multiply. بص هيدي. ها؟ علي لقول لي أي صف عنكم يا علي؟ أي صف إخواتك؟ طيب. ليه تحدي هلا KG 3. بصف بنتي يعني. ايه، ولا انا صوت بس عندهم English هلا. ايه، A over B divided by B over A equal A over B times reciprocal لتاني واحد يلي هو A over B. شو بصير؟ A times A، A square، B times B، B square، بس ما طلعت 1 مثل ما هو قال، okay؟ يعني false، false. هو قال انه equal 1 بس هي not equal 1. أستاذ، أنت عم تعمل لهم correct حتى لو مش طالبين منك من السؤال، هيك نحن لازم نعمل؟ ايه طبعا، يعني نحن ما فينا دغري هيك يلا نبلش فيهم true false بحذر حالي، لا مش هيك، بدنا نشتغلهم، بدنا نعملهم، okay؟ لانه اذا بس قلت لكم true or false بلشوا حزازير، true يلا false true، في واحد بحطهم كلهم true، انه بل الا ما تزبط لي شيء واحد اثنتين ثلاثه، لا بدنا نشتغل فيهم، okay؟ We must work. هلا بالمواد الثانيه ما بعرف، بس هي بدكم تشتغلوهم، show your work. Okay. If a number is positive then its reciprocal is negative. هلا هيدي ما بدها show your work، يعني هيدي false مبين، okay؟ هيدي دغري فينا نحطها false، هيدي ما بدها شغل شيء، okay؟ Number 8، the reciprocal of A over B is B over A. هيدي أكيد شو؟ أكيد true. أكيد. يعني اكتبوهم كلهم على ال copybook، واللي بعده مش مفرجيني على ال copybook تبعه الحلو يعرف حاله شو لازم يعمل، okay؟ كل شيء على ال copybook بده يكون مرتب. نحن لازم نفرجيك على ال copybook. اكيد. أستاذ مهدي، last time انا حكيت وقلت لكم فرجوني بهيدا ال lesson، مش هيدا ال lesson بلشنا فيه reciprocal وقصص وبلشنا exercises، كم exercise صرنا حالين؟ هي رح فرجيكم عليهم، هيهم بعدهم. 7 exercises. هي 1 2 3 4، okay، 5 6، وهيدا 7، okay؟ أستاذ. Yes. أستاذ، هدول كمان اللي كتبناهم هلا برجع ببعث لك إياهم؟ خلص تبعت لي اياهم امبارح، خلص يعني انه هو عم يكتب كل شيء، فيك تبعتيهم، it's okay. يعني ابعتيهم صورة ما بيأثر، ما هي حلينا هيدا وهيدا، بعتيهم، بدي اشوف ال fractions كيف عم تكتبوه، هيدا ال fraction بدي اشوف كيف عم تكتبوه، okay؟ يلا احنا خلصنا، حدا عنده سؤال؟ حدا عنده question شيء؟ No, thank you. Bye. يلا okay، bye bye. Bye. بس بعتلك إياهم هلا. Okay, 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 thank you. Bye. Bye.